ندمت على النهار اللي قلت فيه نقطة الضعف ديالي. حكايتي بدات نهار كنا كنقراو وما جاش الاستاذ. في لحظة ملل بدينا كنقولوا لبعضياتنا نقط الضعف ديالنا وكنضحكوا، وفات داك النهار عادي. ولكن بعد ايام بديت كنلاحظ باللي اللي كيقراو معايا بداو كيستغلوا نقطة الضعف ديالي ضدي، بقاو كيخليوني حتى كندخل للطواليت وكيطفيو عليا الضو وكيشدوا الباب من برا باش ما نقدرش نخرج، وكيبقاو يضحكوا، حيت نقطة الضعف ديالي هي انني كنخاف من الظلام. في البداية كنت قلت راهم غير باغيين يضحكوا معايا، ولكن الحقيقة كانوا كيضحكوا عليا. انا كنت كنحس بالالم بوحدي، حيت اللي عنده فوبيا او خوف هو اللي غادي يحس بيا. وبقاو ديما كيديروا لي نفس التصرف حتى جا النهار اللي عييت فيه ووقفتهم عند حدهم وقلت لهم الخوف ديالي حاجة شخصية وماشي لعبه عندكم، اللي بغى يضحك عليا راه كيبين غير الضعف ديالو. وتعلمت ما عمرني نقول نقطة الضعف ديالي لشي حد.